صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا صبحت عليكم موديلات جدادين، قفيتنا ديال هلا والتكشيطات اخر ما كاين. نتمنى من الله يعجبكم. بالنسبة لهاد التكشيطه بيضاء كما كتشوفوا والبياض غني عن التعريف. بيضاء المناسبات ديال العرس، الحنة، الخطابة، ضرب الصداق، اي حاجة، يعني البياض غني عن التعريف. الله يبارك ويزيد في ذلك. كتلبسها ماما هاد العروسة والعروسه، وحتى اللي بغات تشيك على راسها اللي كيجي معها البياض تلبسو حتى هو كيجي مزيون في اللبسه. وهنايا عندنا تكشيطه اخرى كما كتشوفوا باللون ديال مرتديله، جات فنه، القفيطن من التحت ومن الفوقي مزوقه، وعند اليدين ديال المسلم، وكما كتشوفوا عامرة جويهرات مزيونه، كل شيء كيحمق، وحده كتحنت اخرى. الصراحة موديلات مزيونين وجدادين، ماشي seconde main ولا شي حاجة، يعني جدادين. الاخت كتكريهم باقيين جدادين كما كتشوفوا ونقيين. وهنايا كما كتشوفوا هذا القفطان هذا في الاحمر كيحمق، مزيون مطروز كما كتشوفوا، كتجي الطرزه من هنا والطرزه من هنا. وبزاف الناس دخلوا عندي كيسقسيوني هاد الاخت فين كاينه. شكرا لكم على تعليقات البارح، وشكرا على التفاعل ديالكم، وشكرا اللي دخل عندي الخاص في الواتساب كيسقسيني. كاين بزاف د الناس هنايا. غادي نقول لكم حتى الاثمنه، وغادي نقول لكم فين كاينه. قلتها في الفيديو السابق، ولكن كاين اللي عرف وكاين اللي ما عرفش، وكاين من الواحد وضحت له بزاف في الواتساب فين كاينه هاد الاخت هادي. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وكاين من الناس سقسوني واش حتى يعني اكسسوارات، يعني مضمه ولا منيكشات ولا ال collier، عندها حتى هما كتكريهم. وعندها حتى البوفي، اللي بغات البوفي للسبع ولا للعرس عندها البوفي في مذهب مزيون، وكاين في الروسه وكاين في الشيبي، على حساب السبع، على حساب bébé اللي ولدت شي وحده، يا الزرق يا الروسه، على حساب بنت وولد. عندها جميع اللي بغيتو هاهم عندها. وعندها هنايا حتى قفيطنات د العيال الصغارين كما كتشوفوا، كل قفطان بمضمه ديالو، وعندها منيكشات، واللي بغات تكري القفطان بوحدو كتكريه. والاثمنه جد مناسبة، انا سقسيتها، وان شاء الله يكون الخير. خصكم تدخلوا عندها وتسقسيو، وماشي مشكل واحد ولا سقسا ولا ما عجبوش الثمن، ماشي ضروري يكري، على حسب الجيب ديالو هو. المهم هنايا كما كتشوفوا عندها القفيطنات، كاين ديال العيال الصغارين من 14 الفوق، وكاينين ديال الناس كبارين القفاطان والتكاشط كما شفتوا في الفيديو الاول. التكشيطات كيحمقوا في المستوى. وهادو القفيطنات كما كتشوفوا حتى هما، هذا القفطه في الاحمر كيجي مزيون واعر في اللبسه. شوفوا باقي جديد كيلمع الصراحة مزيون. نتمنى من الله يعجبكم هاد الموديلات هادوما. اللي عندها شي سبع، اللي عندها شي خطابه، اللي عندها شي عرس، تجري تكري على راسها. كما كتعرفوا هنايا ما كاين اللي كراني والو، الواحد يكري. وهذه هي الشيبيه كما كتشوفوا فنه عامرة بالجوهرات. بالنسبة اللي ولدت العويل تعمل البوفي ديالها في الشويبي، وهذا في الشويبي تكشيطه في الشيبي كتجي كتحمق. وحتى المناسبة اللي مالا ماشي غير في السوابع وصافي، حتى ولا عندك شي مناسبة بغيتي تحضر كتحضر بها. كما كتشوفوا كتجي مزيونه، عاد كتجي لابسه. دابا مونيكا ما عطاتلاش شي حقها في التصاور، ما كيعطيش حقها بالحق. الحاجة ما تحكم عليها حتى تشوفها مباشرة، عاد كتحكم على الحاجة، اما التصوير ما كيديش حقه. ايوا هذا ما كان. نتمنى من الله يعجبكم هذا الشيء هذا كما كتشوفوا. وهنايا هذا الروسه هذه فوشيا كتحمق كما كتشوفوا. هذا القفطان عاود قفيطن خفيف كما كتشوفوا كيجي مزيون. اللي ما كيعجبهاش ديك الشيء ثقيل، هذا خفيف ما مصارجيش بزاف، تبارك الله مطروز كما كتشوفوا كيحمق النضمه ديالو. وهادو القفاطن. من 12 ل 14 سنة العيال صغارين حتى هما جابتهم. الصراحة ما نسات حتى شي واحد، كاين الكبارين والطايه، جميع كاين طايات الناس كبارين وكاين ديال الصغارين كما كتشوفوا. ودابا تجيب الحوايج ديال العيال تتوي من 3 سنين الفوق. بالنسبة للاثمنه من القفاطن من 20 الفوق، 20 25، بالنسبة للتكشيطات 50 55 على حسب التكشيطه وعلى حسب القفطان، وكاين حتى من التكشيطه من 20 الفوق. يلا وهنايا وصلنا نهاية الفيديو، مع السلامة.